دائما بشوف الجبل لما اروحه دائما بشوفه a worship place، بتروح عليه وبتعطيه قلبك، بتدخل جواه هيك وبتخليه ياخدك، وبعدين راجع وماخذ منه شغله صغيره اللي هي انسانيتك. تنزانيا يعني بتحس حالك لسه عايش بالسبعينات. يمكن أكيد في مناطق تانية متحضرة وتضاهي المناطق اللي نعرفها نحن، ولكن المنطقة اللي كنا فيها هي منطقة شوي البنية التحتية لساتها بالسبعينات. I would have never considered myself going to a place like Tanzania. بتذكر الشارع تاع الأوتيل أول ما وصلنا له كانت ليل الدنيا، تعبانين جايين من سفرة طويلة وبرد كتير، كانت الساعة 5 الصبح. أول ما وصلنا على الأوتيل قلنا إيش هذا الأوتيل، مش زي ما دائما بنروح 5 ستار هوتيلز أبصر شو. المنطقة رحنا فيها هي فقيرة، فهي بسيطة جدا، الشوارع مش مزفتة، نوعية الخدمة، الأكل، الشرب، النظافة مش الستاندرد اللي احنا متعودين عليه. I remember how shocked I was when I found myself there, like why was I there? I never expected I would ever go and visit Tanzania. It was never on my mind or in my bucket list. اللي بيميز هاي الرحلة اللي هي ماونت ميرو بتنزانيا تكنيكاليتي، فيها شوية تكنيكاليتي، وكمان the culture, the environment, you have the rich life of Africa that you find بمكان زي تنزانيا. No, it's not as you used to it. So when we get to the mountain, I'll go through everything we do in the mountain. We're gonna spend 4 days. 4 days, you're gonna feel that we're there for 4 weeks. Yeah, because you're not in your comfort zone. Most important things when we start hiking, I don't want anybody to talk, because accidents happen when you talk on the mountain. That's how accidents happen, always. And I've seen it everywhere. Try to concentrate, enjoy it. Here is going to be lots of birds, monkeys. You'll be walking through this beautiful land, waterfall, rivers. It's just so beautiful. So just try to enjoy yourself. If you have any question, please let me know. If you need anything, هلا بدنا نطلع على التاون، نشتروا هيك شوية شغلات سيفونيز، لأنه ما بنعرف شو بيكون ظروفنا في آخر يوم. وجود الطلاب معنا في هذه المنطقة هو أول إشي منطقة غريبة عليهم، ما حدا بالسابق زار. تضاريسها، المناخ تبعها، الناس الموجودين، كانت أول تجربة لهذول الطلاب فيها. إحنا اللي عم نطلع عليهم إنه إنه أنتوا غير عنا، وهم بيطلعوا علينا زي كأنه أنتوا غير عنا برضو. لما أعامل واحد ما بعرفه أو أتعامل معاه أو أكون ببلد ما بيحكوا لغتي، كلهم أجانب، تكون بدك تتعود عليهم، بدك تعرف كيف تعاملهم منيح، تتعلم منهم. When you visit the city, even though it's a third world country, everyone's happy and everyone's smiling and enjoying life too, like as much as they can. الشعب طيب، بضحك دايما، مبسوط، إذا بتزقف بيصيروا يرقصوا، بتغني بيغنوا معك. الحياة اللي عايشينها يعني جماليتها في بساطتها، وهذا الإشي رائع جدا. They introduce you to the culture in a really nice way. Culture هون is a little bit different. They're more open. هون عندك الناس كلياتها هيك بولي اللي هو كل شيء شوي شوي. أول ما وصلت I was like إنه إيش هالبلد اللي يعني ما حدش بيروح عليها، بس بعدين صرت أحكي إنه طب why not إنه live a new experience، ليه ما أروح على بلد جديدة وأشوف إيش إنه في أشياء بالعالم أنا لسه مو شايفها. ما توقعت الشعب لهالدرجة يكون إنه متقبل يشوف ناس مش منهم يعني، بس كثير كانوا ويلكمينج وبيساعدوا، والشعب خدوهم كثير. اكتشفت إنه يعني هي بلد حلوة يعني بتنزار، ويعني تسلينا كلنا مع بعض.
أنا going to Africa I wasn't expecting a lot. We were expecting to see a new different culture وما نعرف نتعامل معهم كثير. بس لما رحنا وشفنا the Masayas كثير they made us feel welcome كثير. We got to meet those people وشفنا بيوتهم. You would look at them, they were living in tents, they were living in like huts built out of like nothing. صراحة كثير كانت experience حلوة إنه شوف كيف they all live together و they all compromise مع بعض و they share their food together. يدوب عندهم أشياء they make out of it a lot. إنه they're misfortunate يا جد قلبهم كثير طيب. They were just like happy. They were dancing. They introduced us to their sacred culture. They made a dance. فلما شفنا their dance وصرنا نرقص معهم جد حسينا حالنا بنعرفهم ولبسونا necklaces وجد they made us feel like we're at home. يلا. Go ahead. حلو صراحة إنه we got to know them we got to know our blessings we got to appreciate what we have هلا لما شفنا what they have. طبعا احنا وصلنا اول يوم ارتحنا، ثاني يوم كان عملنا لهم رحله سفاري. لا حلو بس انت خلي فارس يطلع من الشباك وهو يشرح. الشبابيك في طائر السائق. رحله السفاري تجربه تحدث لاول مره، فانك تشوف فريق كامل متلهف الى هاي السفاري رائعه جدا. يعني مش ما اظن رح ارجع اشوف اسد ولا حرجع اشوف فيل ولا زرافه يعني، فكانت اكسبيرينس كثير حلوه. دخلنا بالسيارات ونمشي وتقسم الفريق لعده سيارات ومشينا بالسفاري. الطبيعه كلها قدامك وراك حواليك، بتكون واقف بس عم تطلع، مش فارقه معك شيء ثاني، عم تطلع على الحيوانات، عم تطلع على كل شيء موجود هناك. شافوا كل انواع الحيوانات البريه والمتوحشه. لما تشوف animals in their own living space شيء غير، مش انه هم والله حاطينهم بكيج وما مش قادرين يتحركوا، تلاقي هيك الزيبرا قاعده بتمشي جنبك. يعني انت عم بتصف السياره عم بمشي الفيل من قدامك من وراك، الزرافات، الاسود، كيف بيمشوا، كيف بيتحركوا، كيف باكلوا، كيف بيتعاونوا مع بعض، كيف الام بتكون قاعده بترضع بنتها، كيف البوز بتخانقوا مع بعض، والاليفنتس بالمدبه. كانت تجربه كثير رائعه انهم يشوفوا هذا الاشي عن قرب. ما اظنش عمري رح اشوف هيك حيوانات الا بتنزانيا، فهاي برضه من الاشياء اللي مستحيل انساها عن تنزانيا. كل اللي عملناه لهلا نحن ما عملنا اي شيء من اهداف الرحله. فمن هلا بنقلب المود تبعنا، مود الرحله تبعتنا، والهدف الرئيسي منها ليش احنا جايين؟ نحن جايين هون عشان نتسلق جبل لنربط مركز سير الصوت. ما ننسى هذا الشيء. احنا طالعين بكره على الجبل، لنا هدف واحد، انه نوصل كلنا على القمه. تحضيراتنا سنه كامله كلها بدها تبلش من بكره. تعبكم كله السنه الماضيه اليوم ببلش. من هاي اللحظه انت بتجهز حالك عشان تطلع الجبل. هلا انت عم تجهز حالك تطلع الجبل. اوكي؟ I want you to enjoy it. اهم شيء to enjoy it لازم توصل الصمت. This is how we enjoy it. ما I will not enjoy انبسطنا بدبي واليوم انبسطنا بالسفاري، لا هذا this is هبل. بنبسط لما احقق هدفي. نص الهدف حققناه عم نجمع مصاري لنعالج المرضى، والنص الثاني وصولنا للصمت عن هدول المرضى، صح؟ يعطيكم العافيه، كل واحد على غرفته، اللي حكيته بصير بس. هاي الرحلة أنا بعتبرها رحلة كانت كتير فيها متطلبات من الطلاب، الالتزام بكل شيء بنحكي فيه. من لما وصلنا لآخر يوم كنت أضل أحكي لأصحابي إنه نوصل السميت are we fit. كنت كثير خايف إنه واحد فينا ما يوصل أو إشي. بعرف إنه راح يقدروا بالعمر هذا إنه يطلعوا 1000 متر لأعلى، يعني هذا الارتفاع مش قليل إنك تمشي كل يوم مع طلاب. بدك تلتزم بكل التعليمات عشان تقدر توصل. هلا نحن على الجبل، يعني هلا اللي كنت احكي لكم اياه
طول السنة هلا عم بيصير. انت هلا كل واحد مسؤول عن حاله عشان يوصل للقمة بالتزامه بالتعليمات. اتفقنا؟ enjoy every step، رح كثير تنبسطوا فيها وراح تكون من احلى الرحلات في حياتك. خليها ذكرى حلوة بوصولك للقمة. اوكي؟ يعطيكم العافية. طبعا هاي السنة المغامرة كانت في جبل اسمه جبل ميرو بتنزانيا. Guys, listen up هلا. Please listen up and concentrate what I'm gonna say because we don't want to repeat it. This is the two rangers اللي راح يكونوا معنا. They're here with us to protect us from accident, animal, whatever that we will encounter. So please, no talking while we're walking. Yeah. So this is very clear for us. We need 4 hours to get there. Now, if we walk in a nice pace, my pace, we have 4 hours, and we will be in the camp by 4. And just enjoy it. Really, this is going to be really lovely. You're going to absolutely love it. So just enjoy it, and just be with yourself. You don't need to talk with anybody. Just be with yourself. Okay. الجبل ارتفاعه 4500 متر، جبل مش سهل. روح المغامرة راح تكون فيه، لأنك بتبلش بغابة، بتطلع على مورلاند، بتطلع على صحراء غني بأنيمال كيندمز، الحيوانات اللي فيها. كان ممكن بأي لحظة يطلع لنا أي حيوان، يعني هذا الحكي كان معنا نحن واحد من التنزانيين معاه سلاح، ما حدا كان عارف ليش. لسألناها بقول لك خايف البفلو يهجم علينا، قرود حواليك شمال ويمين، فأنت بدك تلتزم في المسير اللي أنت ماشي فيه. فموضوع الالتزام، ما تروحش عند الشمال على اليمين، بدك تمشي بخط واحد، بدك تلتزم بكل التعليمات عشان تقدر توصل. Okay. Not a single thing. If you want anything, you need to ask me. So let's just go nice and silent. Okay, Dominic. هو المشكلة دائما لما بتاخذ عمر زي هيك بتلاقي الحكي بس بضل يحكي. يعني أنا صوتي راح من كتر ما حكيت stop talking, keep moving. لا تطلع وراك، لا تتسوي هيك، لا تعمل هيك، وسلامتك. فأنا كان عندي استراتيجي شوي أقوى. كان طبعا كل ساعة ناخذ بريك. صار أي حدا يحكي كلمة أزيد 5 دقايق، حدا يحكي كلمة تانية 5 صارت هذا، بعدين أذكره باسمه. صار الكل يعني ما يحكيش. No talking. Anybody is going to talk now, he's going to go back. He's going to walk down 400 meters and go back. Okay, let's go. كثير ستريكت زيادة. You have to be super tough. لأنه if you're not tough there كان عندك صار 1,000,000 حادثة. فلازم تكون سوبر تاف. هاي الشغل يعني لما يكون معك 20 ولد لازم تكون ستريكت، لازم تكون تف عليهم. قديش كل شوي بعيد وبحكي البريدن لانه هذا الشيء الوحيد اللي راح يفيدك لما تطلع فوق 3000 متر. It took a toll on me because I'm the type of person that I have to like talk so I don't get tired. Like you know it keeps my mentality going and physically you know it keeps you distracted. بدهم بريك كل 15 دقيقة، ما في بريك كل 15 دقيقة، بدك تمشي الساعة بعدين توقف، مش بكيفك. تعلموا انه انت بدك تعتمد على حالك، بدك تمشي على اجريك، ما في حدا بده يحملك هون. which is not easy. صرنا عارفين انه جد هلا لو نحكي ما راح نقدر نكمل وهيك، فبالاخير سمعنا كلمته وما حدش حكى، وصلنا ونزلنا. خليني اتعلم يجوز الا هيك، اما تكون ما منيح ما بزبط. بيمشي شايفتهم زي الساعة بيمشوا، غير هيك ما بزبط. أنا على الجبل غير لما بكون على شو اسمه على الجبل. I have to be very serious لأنه أنت السيفتي تبعتك هي الكونسيرن تبعي. أنا my main concern إنه كل واحد يرجع على أهله سالم زي ما إجا. أول يوم هايكنج كان من الجيت طلعنا لكامب 1، كان متعب شوي بس كان يعني يعتبر هيك لسه بالأول، لسه ما بلشناش، كان ارتفاع واطي شوي لل 2500 وصلنا، فكان صعب شوي بس ممتع. I was really not comfortable when it went to the jungle. I was scared at first. Then I felt okay with it. I felt like I was in a movie. لما اجوا على الجبل نفسه عرفوا this is not a joke. عرفوا انه هذا الاشي serious. Going uphill was a bit hard at first, but
then I got used to it, but at first it was very bad. بس دخلنا الغابة نفسها قعدنا ثانية نطلع فيها، يعني بس بتذكر الغابة أنا، يعني بتذكر الطلعة غابة. كنا صلنا شو 4-5 ساعات بنمشي وحسيت إنه حوقع بمحلي. We're not used to going up هالقد وقت، إنه ناخذ هالقد وقت وإحنا بنطلع لفوق، وكان تعب، فكان إنه صعب إنه نوصل للبيس كامب. بعدين بيجي بيحكي لنا ضايل ساعة 2 minutes later بنلاقي وصلنا على الكامب. It was fun. Hey guys, well done. يا الله يا الله. Well done. Well done guys, well done. يلا well done. نقزني أنا بفكرها جوا. كنت رح Great job. Well done. Very well. Very well. Finally. I thought we arrived at 5:30. Reaching the base camp was my favorite thing. نحن هلا وصلنا على الكامب طبعا الاول، ارتفاعنا 2500 قدام. يعطيكم العافيه. جود جوب فور ذا فيرست داي. برافو. جود جوب. كامب 1 كان كتير حلو. المكان نفسه، الغرف اللي كنا فيها، الأكل، الشاي، المناظر من هناك، الجبل نفسه من كامب 1 كان كتير حلو. شفنا التخوت، بعدين شفنا المغسلة وشفنا التويلت، قلنا حلو، اوكي we're gonna deal with this for the next couple of days. اختلفت المعاناة كثير، يعني انت مش بس بعيد عن اهلك مسافة، انت بعيد حضاريا كمان، انت بعيد ثقافيا، انت عم بتشوف مجتمع جديد. الاشياء اللي متعود عليها ابتداء من الاكل للنوم للحمام اشياء مش موجودة هناك بنفس النوعية اللي انت متعود عليها، فهذا كله بخلي اشتياق وحنين الى اللي انت اشي المتعود عليه. بكره كثير يوم مهم. ليش مهم؟ نحن بكره بنخلص الفترة الأولى اللي هي من الصبح للساعة 2، بنتغدى، بنرتاح شوي، وعلى الساعة 6 رح ننام. بنفيق على الساعة 12 أو 1 أو 2، ما بعرف أي ساعة لسه، بقرر مصطفى وبشوف كيف الجو وبنطلع على السبت. فبكره عندك مشي فترتين، بكره رح نخلص السبت. فهلا اليوم نومك اليوم هو اللي رح يساعدك بكره. نومك اليوم راح يساعدك بكره. ما في عندك، بدك تاخذ كل الانرجي الموجوده عندك، ترتاح، تشرب مي منيح اليوم، وبكره الصبح تكون جاهز للسمت نايت. من بكره الصبح بدك تكون جاهز له. اليوم الثاني صحينا لقيناه كله ضباب، احنا كلنا بين غيمه، الشتاء كان، فلبسنا ودفينا، لبسنا البونشوز كلنا. جاهز يلا. Okay guys, let's go. Ready? بلشنا الهايك، مش شايفين اشي، بس شايفين قدامنا يدوب شوي مع الضباب. كان متعب هذا يومها اكثر من قبل طبعا، لانه معنا اشياء اكثر وعم نلبس، لابسين كثير عشان ندفي حالنا، فكان شوي اصعب تشالنجينج اكثر من اليوم اللي قبله. ما كانوا متوقعين هالقد يكون في تعب، بس بدهم يكملوا. ببكي بس ما بشكي. كان في كتير توف مومنتس، يعني من اول لاخر الجبل، حتى مش بالهايكنج، يعني بين انا واصحابي، بين الاكل، من النومه، من النظافه، من اكثر من شيء خلتنا احس خلص انا هلا مش طايق حالي وبس نفسي اروح. جد طلعنا من الكومفورت زون تبعنا وكلنا مع بعض بهاي الباث، وكلنا we're going through it together، وإنه مو بس أنا عم بتوجع، مو بس أنا إنه تعبانة وميتة وبدي آخذ بريك، لا إنه كلنا مع بعض وكلنا we're experiencing it together، وخلص إنه حلو تجرب أشياء جديدة. Do your breathing. 2 minutes.
Well done. You've done a great job. Great job. That's what happens when you talk. You're just gonna walk more and more. That's it. Nothing else. الاوتدور education studies مش بس تسلق جبل وبتطلع وتكنيكال وكذا. No. It's a complete culture. It's a culture انك to open your mind. وعلشان يشوفوا العالم بمنظور تاني. يعني هم عم بيتعلموا كل شيء. بيتعلموا الصبر، بيتعلموا المغامرة، بيتعلموا انه to push your boundaries. اهم شيء انه الواحد يتاقلم، وتعلم الطالب يتاقلم في الظروف اللي بتحطه. الظروف مش دائما مثاليه. انا بدي اعود الطالب من هلا انه ممكن يواجهك اي شيء بحياتك بدك توقف امامه بقوه وباصرار وتتخطاه. هذا انا كان هدفي من عمليه تسلق الجبل، انه احطهم في ظروف صعبه ويتخطوا هاي الظروف للوصول الى هدفهم. Have a break. Have a good shot. Okay, enjoy. Well done. Well done, guys. 1 hour 28 minutes. Wow. That's brilliant. Good job. Okay, guys. 15 minutes start now, okay? So have a good break. 15 minutes. 15 minutes. 20 minutes. 20. If you keep talking, it'll be 10 minutes. لا تفصلوا. When you're on the mountain, you don't like you don't tell what time is. You don't care. You're just like hiking. You're enjoying the experience. And like when you wake up in the morning and see the views, to be honest, it's really breathtaking. And the feeling being above the clouds and being on top of the world, it's just an amazing experience overall. المناظر اللي شفناها إشي يعني لا يمكن تنتسى. The nature was amazing. Green everywhere. It was wonderful. I've never seen anything like it. من شجر، من طبيعة، من ريفرز، من حيوانات، حتى the sunset sunrise كان إشي خيالي. هو جد أنت بغابة نص أفريقيا، يعني تشوف هذا الشجر الغريب مع الغيوم، مع الجبال، مع الأصوات العصافير، مع كل شيء بجنن. بس هيك إنك تقعد تطلع على الفيو ما بتزهق. هاي الرحلة لما يجوا it's a big adventure بالنسبة لهم. عمرهم ما اجوا على مكان هيك، ارتفاع زي هيك. فكمان احنا لازم نعطيهم هاي الاكسبيرينس، الادفنتشر اكسبيرينس، علشان يرجع to appreciate كل اشي لما يروح على بيتهم، يغير هيك منطلق فكره شوي، لو نتفة صغيرة. يلا يا جماعة. 20 seconds. 19 18 العادات 17 16 15 14 13 12 11 9 8 7 6 طلع كيف معجوقين. طلع بس طلع 3 يلا keep moving. 1 and move. 1 minute extra for anybody talking. Let's go. Going. Doing your breathing, please. Just I want to hear you breathing. That's it. Nothing else. That's the most beautiful things about you all. Breathing. طلعنا على البيس كامب الثاني، بعدين انا انه واو شو بشكر ربي على المغسله اللي كانت بالبيس كامب الاول، عشان ما كان في مغسله بالبيس كامب الثاني. كامب 2 كنا اعلى ب 1000 متر من كامب 1، كنا على 3500. كان منظره احلى وقريبين على السمت اكثر، فعم نشوف ميرو ونشوف ليتل ميرو على الجهه الثانيه، فكان هيك بين 2 ميروز. Get your stuff together into the room and then we have lunch. After we have lunch, I want you to change, get ready for tonight. Now while you waiting for your lunch, drink all your water now. Yeah? Drink your water now, please. بعد ساعة ونص بطلت قادر أتحرك. أنا صابني بردية، حرارة عالية، مش قادر أحكي، مش قادر أتنفس، تنفس صار صعب شوي عندي، ما بعرف شو صار معي. قاعد أنا بالغرفة بيجوني بيقولوا لي عبد الله خلف مريض حرارته مرتفعة،
الولد تعبان كتير. بلشت حاس حالي إني مش بجسمي طبيعي، كان حالي بوجع كثير، كنت تعبان مش قادر، وطول الوقت بردان كثير، حتى لو كنت لابس 17 طبق دائما بردان. كان بعدها موعد العشاء، فافتقدوني الأولاد إني أنا مش موجود في العشاء، فعرفوا إنه أنا مريض وتعبان وممكن ما أقدر أطلع على الجبل. So Abdullah Khalaf is not going to come with us. Unfortunately, he's not feeling well. Tomorrow morning, if he's feeling well, yeah, we will check on him. We'll come. If not, the Ustaz Luay, he's not feeling well, so he might not come with us. أستاذ لؤي وعبد الله ما كانوا حيطلعوا عشان مرضوا، و everyone started feeling like they're sick و they felt like they aren't gonna make it. شعور كتير أزعجني إني أنا عم بكون سبب من أسباب إنه واحد عم ببكي، واحد ممكن ما يطلع الجبل لأني أنا مش قادر أطلعه. فبتذكر دخلوا علي الناس قالوا لي أستاذ رح تطلع معنا الجبل؟ جاوبتهم بسرعة أكيد أستاذ، بس أنا عم برتاح هلا، مع إني وأنا عم بحكيها عارف إني ما رح أقدر أطلع على الجبل. هاي وقتيها كانت أصعب مرحلة منتلي، لأنه جد فيزيكلي ما كنت قادر، بس عم بفكر كيف بكرة بدي أكمل بهذا الوضع، 1000 متر طلعة 1000 متر نزلة. هاي وقتيها كانت أصعب إشي. بعدين قعد معي مصطفى قال لي إنه إذا مش قادر تطلع ما بصير تطلع، يعني مش معقول يصير معك إشي أنت على الجبل. فقلت لهم نخليها لبكرة. This bells is done by Tibetan monks. Okay. This is like one of the most powerful things. I've tried in so many people and it worked really well. Okay. شكرا يا مصطفى. هلا حبيبي. ان شاء الله بكره بنكون اول واحد معاكم. طيب عبد الله وين تعال نشوف. بليز شوف عبد الله وطمني عنه حبيبي. بعديها دخل علي مصطفى سلامة وقعد يحكي معي واعطاني حبة سودا ما بعرف من وين جابها. ضبطت وضعي. هلا بدي اعطيك هاي بدك تاخذها. اوكي you're gonna trust me 100%. اوكي you're gonna have it tonight. رح تنام، رح اعطيك شيء ثاني and then you're gonna sleep. بكره بصحيك على 5 بتقوم وضعك تمام و تروح تتصلق وبترجع. اوكي that's what's gonna happen. هلا امسك لي هاي بسرعه، ابلع لي اياها بسرعه قدامي. رحت عليه اعطيته خلطه سحريه بسميها انا، الخلطه السحريه هي بصراحه يعني مش دواء ولا فيها شيء، هي موستلي منتلي، يعني بتروح عليه هو بقول لك انا مش قادر اقوم بديش اطلع وكذا، واعطيته مالتي فيتامينز وحبه ثانيه تبعت وجع راس، بس ما كان في شيء ثاني ولا اعطيته اي شيء ولا هذا، لانه عارف انه هو كان شوي ستريس ومنتلي. There's no pressure. بكره بجيك هون نشوف وضعك تمام، تيجي تطلع يو تراي، شفت حالك والله مش قادر وكذا مش مشكله، عندنا مليون الف جايد بتمسكك وشوي شوي بترجع بتنام. بس انت you're gonna regret it. you're gonna regret it لما وين ترجع هلا تضلك نايم ما تصحاش بكره وتروح you're gonna regret it تقول يا ريت اني مثلا جربت. اوكي انت ما في شيء is nothing to do with high altitude، ما عندك مرض من high altitude ولا شيء، وهذا شيء مهم. هلا انت بدك هون براسك تقول اوكي هلا بنام وبصحى الصبح شفت حالي 100% هي بضلني طالع بجرب بطلع، لو طلعت 100 متر this is mean is you summited لانه ما you're not feeling well. طلعت 340 وصلت للقمه is the icing in the cake. هيك انت بتكون ايش you completely went beyond your boundaries. دائما بقول انه الجبل هو هون العضلات اللي بدك اياها هون، ما بدك عضلات هون، العضلات كلياتها هون المنتلي، التركيز 100% تركز. السمت نايت كانت ليلة مختلفة كليا عن كل الأيام الثانية، بس فقت ولا بركضوا علي بيقولوا لي عبد الله كويس وبده يطلع. جسمي طلع سليم ما ماله إشي، حلقي بطل يوجع، فأنا وقتها إنه قلت إنه طلعت 2000 متر وضايل لي بس آخر 1000 ما هوقف عليهم يعني، ومش حرجع أجي تنزانيا حياتي أظن، فبدي أشد حالي وبدي أكمل الطلعة. أنا كنت لسه تعبان بس قلت يعني مش وقتها هلا، قلت بطلع بمشي قد ما بقدر بكمل. بلشناها تحضر الهيبت كله ضاوي الهيد لامبس. صحينا كان برد كتير لبسنا وجهزنا الهيد لامبس
وقفنا دائرة، مسكنا ايد بايد وبلشنا نصلي. حسيت انه جد كنا we're one hand. Is that all understood guys? Yes. Okay. حكى لنا مصطفى السلام الانستركشنز، بلشنا نمشي. كنا متحمسين وان شاء الله انه we're gonna summit today. It was very scary. I was very nervous. وبطني كان بيوجعني. دائما هذا اليوم اللي بنكون اكثر يوم خايفين فيه واكثر يوم متوترين، رح نوصل ولا ما رح نوصل. Okay guys now concentrate. هلا دائما the most challenging day اللي هو السمت داي. دائما الدنيا بالليل برد، حاطط الهيد لامب، الستريس ليفل للناس دائما منتلي بيكون عالي، لانه طالع على مكان، خصوصا لما تطلع بالليل ومش شايف ولا شيء وحاطط هالضوء والدنيا برد. كنا ماشيين كله عتمه، مو شايفين غير رجلين عم تمشي، فانت ماشي بشيء انت مو عارف انت وين رايح وامتى رح توصل او قد ايه بدك لتوصل او وين ماشي، اصلا انت مو شايف غير متر قدامك اللي هي وين رجلك عم تدعس. This is all mentally exhausting لهم لواحد عمره 15 16 سنه. اول يمكن 4 ساعات الكل كان ماشي تمام. في 3 بلشوا هيك يتعبوا، هون حسيت حالنا هيك عم نبلش نتعب. شو خالد؟ صار تعب هيك؟ ليه؟ شو هيك؟ خالد نصار صار معاه حالة من التعب. To be honest, I didn't feel well. Midway through the hike, I couldn't take anymore. I felt really sick and I felt really tired. الدكتورة ماريا بعد ما فحصته وشافت نسبة الأكسجين وشافت إيش التغيرات، قررت إنه ينزل على الكامب. It took a toll on me and going down while all my friends continued. شرحنا له إنه أنت مسؤوليتك وسلامتك هي أهم من إنك أنت تطلع، فكان إيجابي كتير ونزل. You know, overall, it wasn't just about me. I didn't want to hold back the team. It was a responsible choice to make, and I have no regrets. الهدف بالحياة دائما صعب، ما في هدف سهل ممتع. المتعة في إنك تحقق هدف بتعبك، بعرقك، بإنك تعمل إشي غير اعتيادي. فهذا الهدف الرئيسي من هذه تسلق الجبل، هو معنوي، ولكن انت عبين ما توصل لهذا المعنوي بتكون انت فعلا عامل اشي فعلي ومادي، وهو مساعدة هذا الطفل اللي ما عنده امكانية انه يقدم العلاج لنفسه، عم بتساعده في تقديم العلاج. انت عم تحكي عن جبل بركاني وفعال اكتف يعني، فهذا بس بتفكر فيها هاي وانت ماشي على الجبل وبتعرف انه هذا الجبل بركاني يمكن كل 100 سنة بيفقع، بس بالفكرة هاي اللي عم بفكر فيها هاي مغامرة. هو جبل بده حذر وبده انتباه، وكان هذا الاشي بيخلينا دائما قلقين بهذه المراحل، فبده تلتزم بعملية التنفس، تلتزم بالخطوة تبعتك تكون قصيرة، تلتزم بوقت الراحة عشان تقدر تكمل المسير. كل ما نطلع أكتر الجبل ببلش يصير ستيبر وكله حجر صغير وحسك ورمل، صفي doing double the effort عشان تمشي نفس المسافة، كان كثير صعب. لما بلشنا نطلع فوق 4000 الجبل تطلع عليه، لما تيجي بتطلع تلاقيه هيك عامل يعني 70 ديجري، ولما دخلنا على هذا ال 70 ديجري عندك حفف كلياتها وجنازير بدك تمسكها وحجار. وقت من الجبل كان في جنازير، مضطرين نمسك جنازير ونمشي مكان كتير ستيب عشان نقدر نكمل. كان خطر كتير، فهذا كان تعبنا شوي. كانت هاي واحدة من الأصعب المومنتس بالجبل، عشان كل حد حوالي كان عم بيعيط، كان خايف. أنا كتير بخاف من مناطق عالية، فبس أشوف الكلاودز تحتي كان يخف عقلي. I would avoid looking عشان كثير كنت أتوتر، قلبي كثير كان عم بدق بسرعة، وكثير كنت خايفة إنه إشي ما عمري بحياتي حسيته. كثير كانت dangerous، بحياتي ما سويت إشي زي هيك. هو مش خطر لأنه في باث تقدر تمشي فيه، بس الرهبة تبعت هذا خلت عندهم قلق. القلق صارت عملية المسير بتحس إنها مكركبة، فطريقة عبورهم لهذا الممر خوفني بزيادة. انت لما تمشي وانت خايف مش لما تمشي وانت ثقة وعادي. احنا حاطين كل السيفتي ميجرمنت، عندنا الجايد كلهم واقفين تحت هذا، يعني لا سمح الله اي واحد بوقع بيمسكوه، حاطينهم جنازير ماسكين فيها. كان معنا الجايدز، كانوا عم بيساعدونا كثير، كانوا مناح،
زي كأنه حياتك عم تعتمد عليهم، مو بس physically draining، literally كانت emotionally draining كمان، إنه كتير كانت emotionally draining. خوف، على رهبة، على تعب. هون أنا بلشت أخاف على الطلاب، كان عندي ستريس عالي، بس الحمد لله كلهم مشيوها وعبروا هذه السلسلة الأولى والسلسلة الثانية، بس ما صدقت وأنا أخلص هاي المرحلة وكملنا. نحن وصلنا على تقريبا 4200 4300، السمت 4500، ولكن الطريق اللي وصلنا لها صارت زي حد السكين، يعني 1 باي 1 لازم يمشي ويطلع للسمت، الى انه لسوء الحظ صار في عندنا عاصفه رمليه ونحن على هذا الارتفاع. الجو ما ساعدنا، الجو ما ساعدنا من مره. الخوف لما قعدت اطلع على الويذر فوركاست على السريع انه كان فيري هاي ويند فوق ال 4500، الكلاود كانت عم تخبط بالجبل وعم بتشوفها فيجوالي. الغيوم نزلت بشكل مخيف جدا، فما بلشت اقلق انه لا ما بدي اغامر، بدي زيرو ريسك. بدك تشوف الجو، بدك ما بتقدر تقاوم الجو، ما حدا بيقدر يغلب الطبيعة. فعلشان هيك I had to make a decision انه ما نكمل ونرجع. الطلاب بدهم مش ينزلوا، كانوا بدهم مش ينزلوا، مستعدين ياخذوا هذا الريسك. إنه we went through all of this عشان تيجوا تحكوا لنا بالآخر إنه ما حنطلع. I was really bummed. كنت كثير متضايق لما حكوا لنا انه الاحوال الجويه كانت كثير سيئه، فمصطفى كان خبير بهذا الموضوع، حكى لنا انه it was the best decision انه ما نكمل. يعني هم بالنسبه لهم لا استاذ ضايل 100 متر خلينا نكمله، بدنا نكمل وبدناش نكمل. هدول ال 200 متر مش مهمين لإلي انا، مش مهمين قدر ما انا ارجع الطلاب سالمين على بيوتهم، مش مهمين لانه هو بالاخر مش هدفي انا انه يوصلوا على الصمت، لأن هدفي هو مساعدة الأطفال المرضى بمرض الكانسر. الصراحة تضايقنا كثير إنه إحنا عم نشتغل سنة كاملة عشان نوصل للسمت، بلحظة بقولوا لنا لا ما رح نقدر نوصل. كنا بدنا نحس بالشعور إنه والله إحنا طلعنا على الصمت. هلا هي مبدأها أكيد طبعا أحلى إنك you actually summited وتوصل للسمت بوينت، بس هي كإكسبيرينس تحس حالك إنه I actually summited عشان أنا تحديت كل الصعوبات، تحديت حالي ووصلت وين أنا بقدر أوصل. يعني I don't want to risk my life و risk others' life عشان أكمل هال 50 متر. safety comes first، يعني ما بزبط نطلع على السمت وواحد يصير له إشي، يعني كلنا وصلنا لمرحلة إنه خلص يعني ما بنقدر نساوي إشي، هيك كان الويذر كونديشن فاضطرينا ننزل. لما بتكون انت ما ضايل لك الا نتفه صغيره تطلع السمت وتعمل قرار انك ترجع، هاي هي البطوله. مش البطولة انك تطلع وتتعذب ويمكن يصير فيك شغلة، هاي مش بطولة. البطولة انك تطلع وترجع سالم، هذا اهم شيء عندي. وانا حكيت لهم اياها، انتوا عملتوا وحققتوا وتسلقتوا قمتكم لما عملتوا الفاند ريز لمركز السرطان. وبنطلع على مرضى السرطان اللي بيعلمونا اياه انه مش انك توقف على القمة، هي الجيرني اللي انت اخذتها، هاي هي القمة. ما بنحط حالنا في تحدي مع الجبل، نحن بنتحدى نفسنا، اللي هي انت تعبت، يئست، خفت، حاولت، وصلت، حققت انا هدفي من هذا الجبل. Safe and sound. I have all the troubles, all these trouble boys with me. هلا هم طلعوا فوق ال 4000 متر، انت عم تحكي 15 16 سنه عمرهم بحياتهم ما طلعوا على جبل زي هيك. بدي ابوس الارض انا بس. خلصنا. هذا هو الحلاوه بكل المغامره هاي، انه it's the first time انه عم بيعملوها. It was worth it. It was worth the goal. I would do it again and again and again. It's a life-changing experience. كل مرة حتكون غير. صراحة it was worth it كثير. اللي عملتوه اليوم هو إنجاز وإعجاز تنتين. فشابو.
hakuna matata. Wageni wetu pia hakuna matata. Marenja wote poa hakuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. wageni. كل واحد في جبل عنده في حياته، الجبل هو المصاعب والظروف الصعبة اللي انت بتواجهها لازم تتخطاها. فأنا هدول الطلاب بحاول أعلمهم إنه مهما كانت الظروف اتخطاها، أوصل معاها لحلول، لا تيأس. كلمة جد never give up. مش عن الجبل بس، يعني بأي شيء تحس حالك إنه وصلت خلص dead end بحياتك، there's always a way. قد ما بتحس حالك تعبان هلكان مش قادر أكمل، لا تقدر. No matter how tired you get, no matter how close to giving up you are, you just have to keep going. أكتر فاليو وأكتر إشي كنت يعني أنا بدي الطلاب يتعلموه إنه تو أبريشيت الإشي الصغير بالحياة. أنت تمتع بهاي الرحلة، استفيد منها، عيش مع حالك شوي. يعني أنت بتتعلم من النيتشر، بتقدر تتعلم شغلات كتير. كنت داخل فيها إنه أنا حطلع جبل، ما كنتش عارف إنه حتعرف على ناس، حعيش حياة مع 20 واحد غيري، وأتعرف على personalities جداد و way of thinking، تشوف culture تاني وتشوف عالم تاني. وكتير الرحلة هاي خلتني أفكر بحياة إن whole different way، إني أجرب أشياء جديدة أكتر، أنفتح للعالم أكتر. بنصح الناس كثير إنهم يجربوا أشياء out of the comfort zone و out of the normal routines. ما حدا بيقدر to conquer any mountain، ما حدا بيقدر. كل واحد فيكم conquer something جوا. اللي تغلب على الارتفاعات، اللي تغلب على البرد، اللي تغلب على العتمة، اللي تغلب على خوف الحفر تبع الجبال. كل واحد يتغلب على شغلة. Something so little you achieved yet you feel accomplished that you achieved it. حسيت إنه أنجزت إشي بحياتي و I want to experience it again. I genuinely want to experience it again من كل قلبي. حسيت بشعور ما بحياتي حسيته. نحن تسلقنا للجبل هو معنوي، أنا ما بيهمني قديش أطلع الارتفاع، قد ما بيهمني شو أنا عم بقدم دعم، شو عم بساعد الناس، والاستمرارية في مساعدة الآخرين. It's not about the distance, it's about the achievement، وهذا أهم شيء.